ليش يبدلون الراية كل محرم؟ الراية الحمراء تظل فوق القبة طول السنة للثار بدم أهل البيت عليهم السلام، وإن المظلوم بعده ينتظر، بس من توصل ليلة 1 محرم تتبدل للسواد دلالة للحزن. البعض يقول هي قطعة قماش، شنو معناها يعني؟ هاي مو بس قطعة قماش، هاي إعلان رسمي إنه بدأ موسم الحزن العالمي. الراية تتبدل حتى نقول للعالم إنه القضية بعدها حية، وإنه دم الحسين باقي وما يزول. زين، هاي الشعائر جديدة؟ قبل كانت موجودة؟ تبديل الراية مو جديد، من زمان أهل العراق والمراجع وكل محب للحسين ينتظر هاللحظة، لحظة نلبس بها أرواحنا سواد ونقول يا حسين احنا بعدنا نوفي للعهد. ليلة 1 من محرم مو بس تبديل الراية، ليلة تجديد الولاء، بداية موسم ما يشبه أي موسم، موسم الحسين.